المغرب في مواجهة افريقيا كامله، من غير تونس، تونس ولا ليبيا ولا هذوك اللي ما متاهلينش كاس افريقيا، ماشي على هذوك. mais تخيل تواجه الجزائر وتواجه مصر وتواجه السنغال، على بالكم واش غادي يوقع؟ لانهم كاملين راهم باغيين يشجعوا الاخرى، ولكن المغرب هو اللي غادي يدير اللقب. انا عندي متيقن، انا تايق المغرب هو اللي غادي يفوز باللقب ان شاء الله باذن الله. ثاني حاجه، رسالتي للجمهور المغربي، ان شاء الله باذن الله يقبلوا من الرسالة ديالي ويقبلوا من الرسالة ديال الاخوان كاملين اللي داروه. اليوم خصنا نعطيو حضاره. النشيد الوطني ديال السنغال ما تصفروش عليه، خليه يفوت، لانه كاين حضور وفود، كاين هذيك كاين هذيك كاين هذيك، وانتم راكم عارفين. النشيد هذا ما نصفروش عليه وما نعطيوش فرصة للمصر ولا الجزائر يهضروا عليه، يقول لك صفروا مع النشيد، ولا اي دولة ما نعطيوهاش فرصة. هذه من جهة. ثاني حاجه، ملي انطلق المقابلة اصفر على روحك، صفروا من تبدا المقابله، صفير، ما تريضليش الملعب. المرة اللي فاتت كنتوا ال top، هذه المرة فوتوا ال top لهيه، فوتوا المليون top لهيه. هذه ان شاء الله باذن الله، ورانا عارفين بان الجمهور اليوم غادي يكون عامل 100%، وغادي هذاك ساديو ماني يشد الكره تتلفلو. تخيل واحد يشد الكره وتتلفلو، تخيل واحد يكون غادي للشبكه بصح هذاك التصفار وهذاك التخربيق غادي تتلفلو. هذه اليوم ان شاء الله تلفوها له، تلفوها له، ما يشدوش الكره كاع. واليوم ان شاء الله مزراوي وحكيمي، راكم عارف كاين ساديو ماني وكاين هذاك من هيه حكيمي، راني عارف ما غاديش يخليه يفوت. هذاك مزراوي من هي ما شاء الله عليه، الفقيه ديالنا. اليوم راه كاين، اليوم راه الكاس وهذا الشيء كاين، وان شاء الله باذن الله هذا اللقب ان شاء الله غادي يقعد في المغرب، وان شاء الله الاحتفالات انها تكون كبيره. وخليوكم بهذوك اللي يهضروا بزاف، انه اللقب هذا، شوف اللقب داه المغرب على جدار واستحقاق، لانه ملاعب العالمية والمغرب وصل niveau عالي، والمغرب رد كاس افريقيا عالي. ها هما اليوم 2028، نعطيكم خبر يقدروا اليوم يعلنوا عليها المغرب. اليوم تقدر تعلن عليها المغرب، موتسيبي راه غادي يعلن عليها المغرب اليوم 2028. انا تكون خبر وبشروط المغرب، ما تنساوهاش. ونستعرف انا بالقجع دار لهم الشروط التعجيزيه. انا واخا ما كنتش باغيها، انا ولا ما كنت باغي يجدها كاع، ما يخليهم يمشيو يدوها لبوتسوانا، بصح ما صابوش دولة، زيد ما صابش دولة جاهزة بحال المغرب. يعني تخيل المغرب دركا top وغادي يهودوها لتنزانيا وكينيا، مع احتراماتي لهاد الدول، واوغندا، وما صافي تردم، تولي بحال هذيك، بحال اللي بقاو يربحوا هذيك 20% 10% كما كانوا يربحوها في البطولات اللي فاتوا. المغرب ربحوهم في 90%. يعني واليوم التيكيات والبيات راهم دايرين، تعرف الله فين راهم دايرين البيات، ولا راه الناس شعله فيهم. يعني تخيل المغرب فين وصل هذا كاس افريقيا، ويجيك واحد بحال حسام حسن، يجيو وحدين بحال صحافة زيكو ديالنا، يجيك بحال هذاك سانغور ديال السينيغال يبغي يلعب فيها قافز. شفت كيفاش؟ هنا باش تعرفهم هادو كاملين غير من القجع ومن البنية التحتية. المغرب حط افريقيا في واحد المستوى عالي، والمغرب اصلا راه مازال غادي يشوفوا العجب هنا، مازال في 2030 راه غادي يبقاو هما يجيو يعرضوا على la Coupe d'Afrique كل عامين، كل 4 سنين. ما كانش دولة اللي غتكون بحال المغرب من الفوق. بصح المغرب غادي يلعب على كاس العالم للانديه، كاس القارات، كاس ما هذه كاس افريقيا. خويا اعطيني النص، سير اعطيني النص بحال اللي دارهم القجع، نستعرف به، والله يعاون يعاونكم. من الاخر نكملوا ان شاء الله هذا الكاس هذه، نديروا الاحتفالات، وان شاء الله باذن الله من تما لتما لنا حديث اخر، نشوفوا واش غادي يقدروا. لا قال لهم موتسيبي لا ما لقيتوش دوله، قال لهم ما لقيتش دولة تحط dossier. تخيل رئيس اتحاد ما لقاش دولة تحط dossier، عيب واش راه واقع. يعني كاملين خافوا من شافوا المغرب في البنية التحتية على الباره والملاعب، الملاعب العالميه. وكاين حتى واحد الفيديو ديال اسلام سليماني راني شفتو، من بعد غادي نحط عليه، نحطو نهضر عليه. ملاعب عالميه، ارضية ميدان عالميه. الشتا طاحت البارح حنا تفرجنا المولوديه العاصمة اتحاد العاصمة في ملعب براقي، غير واحد شوية ارضية الميدان عيانه zéro. بصح اليوم ان شاء الله باذن الله شفتوا الارضية الميدان، شفتوا الملاعب كيفاش دايره، شفتوا كامل هذاك الشيء. وباش تخرجوها من فمكم تقولوا بان المغرب top، مشيتو بغيتو مشيتو واحد مشيتو ديروا jeu ديروا بالباله. surtout المدرب ديال السنغال، المدرب ديال السنغال موالف بهذوك الملاعب ديال، موالف مسكين يلعب في الحجار ويلعب فين ما مسكين، قال لك الشان احسن بهذه. بصح اليوم بغيتكم انايا، بغيتو ما يعرف والو، بغيتو ما يفهم والو، بغيتو من يمشي للندوه الصحفية يدير كما هذاك المدرب ديال الكاميرون، يقول لك اوليدي انا غلطت، سمحوا لي، وهذا الجمهور عالمي والمغرب. هذا هو انا بغيتو من يخرج من هذاك الميدان يخرج تالف.